نزلتوا البسين وبتلعبوا من غيري؟ لا لا يا شربيني، تعالى العب معانا. ماشي يا العب معاكم. الله نلعب. كده يا شهد زقتيني. كنت بهزر معاك. خلاص يا حبيبتي. كده يا شربيني وقعتني. انا كمان كنت بهزر معاكي. كنت بتهزر معايا. ايه ده؟ مش معنى زهقتني وهي لا. كنت بهزر معاك يا شربيني. الله. لا انت مش بتحبيني. ايه ده؟ انتوا رحتوا البحر وبتلعبوا من غيري؟ خلصانه خلصانه. انت يا شربيني ما كنتش موجود ولسه جاي. يعني انا عشان ما كنتش موجود تلعبوا وتتبسطوا من غيري؟ ما انا سهرات كتير. خلصانه خلصانه. خلاص يا شربيني ما تزعلش، تعالى معانا. انا مش هرشك عشان بحبك. ايه ده؟ مش معنى رشيتنا عليا وهي لا. بهزر معاك يا شربيني. لا انت مش بتحبيني. خلصانه خلصانه خلصانه. انت اضبط الصرمح بفلوسي مع البنات وسايبني قاعد مع البومه اللي في البيت. يا لهوي، الحاج الشربيني. يعني ايه يعني الحاج الشربيني؟ مين يعني الحاج الشربيني؟ ده انا مسمر اللي جاب. يا لهوي، هات مسمر اللي جابنا. انا ماشي. يلا مشيت الوقت. بس يا بنت الله يخرب بيت ابوك. خد كمان. يخرب بيت ابوك. يخرب بيت امك. شربيني ممكن تشيلني وتخش بيها في الميه؟ من عينيا يا حبيبه قلبي، يلا ماشيلك. انت اكيد من عالم تاني، من عالم تاني. شربيني ممكن انا كمان تستنى تدخل بيها جوه؟ من عينيا يا حبيبه قلبي، يلا بينا. انت اكيد من عالم تاني، من عالم تاني. لا يا شربيني، شيلني والنبي والنبي. انت اكيد من عالم تاني، من عالم تاني. حضرت شنطة عوامة بطة كله تمام التمام. انزلي يا بنت انت وهي من على اللعبه عشان العب انا. لا وانا مش هديك حاجه. بقول لك انزلي عشان ما امسكيش اغلبك. مش هتقدر تعمل حاجه. انتوا يومكم اسود. حضرت شنطة عوامة بطة كله تمام التمام. تصرف كتير الصيف يطير اخرك في البانيو تنام. يا صيف يا صيف تعال يا صيف. ايه ده؟ انتوا بتبلبطوا؟ ما بلبط انا. تعالى يا شربيني بابا معانا. لا مش هبلبط معاكوا، انا بلبط لوحدي. بلبط لوحدي. يا صيف يا صيف تعال يا صيف. يا صيف يا صيف رشيد يا صيف. شربيني عايز العب معاك في المركب يا شربيني. لا ولا مش هتلعب معانا تمشي. طيب انا هوريك. الحق يا حاج شربيني، ابنك في البسين بيصرف فلوسه على البنات. يا نهار ابو اسود، مضيع فلوسه على البنات. ده معاه مسمر اللي جابه. يا نهار ابوك اسود، يا انت بتاخد الفلوس وتصرفها على البنات. يا نهار اسود الحاج شربيني. بتجري مني، ده معاه مسمر اللي جابه. يا صيف يا صيف تعال يا صيف. ايه ده؟ انتوا بتصيفوا بالطياره الطياره؟ هتفضل نطيرها. طب تعالى نطيرها معانا. لا. احنا اللي هنطيرها لوحدنا. واو. ماشي. يا صيف يا صيف تعال يا صيف. شربيني ممكن تشيلني وتلف بيها في البسين؟ من عينيا يا حبيبه قلبي، يلا بينا. انت اكيد من عالم تاني، من عالم تاني. وانا كمان يا شربيني، شيلني ولف بيها في البسين. من عينيا يا حبيبه قلبي، يلا بينا. انت اكيد من عالم تاني، من عالم تاني. وانا كمان يا شربيني، ممكن تشيلني وتلف بيها في البسين؟ من عينيا يا حبيب قلبي، يلا بينا. انت اكيد من يلا حيوان، هنشيلني ولف بيا. حرام عليكم يا ولاد، نزلوني ما معيش مايو. لا يا حاج الشربيني مش هننزلك عشان الناس
ما بتعملش متابعه ولا لايك. خلاص يا حبايب الله يهديكم، هيعملوا متابعه ولايك، اعملوا لهم متابعات ولايكات خلونا ننزل. وكمان يا حاج الشربيني ما بيعملوش كومنت واكسبلور، هيعملوا لكم كومنتات واكسبلور. اعملوا يا حبايبي خلونا ننزل على مسماركم. خلاص يا حاج الشربيني تعال انزل انت، نزلوني نزلوني. يا حاج الشربيني